انا نربي في خروف للعيد باش نحسب شحال يستقام لي. انا بديت بال biberon، واه راني بال biberon. الدخلاني بديت نصرف نشري في الحليب. بعد نقول لكم شكون الخداع، انتوما ولا الموالة؟ ها انت نحسب شحال يستقام لي من العيد، زعما شحال يستقام لي. يعني بديت بالحليب. ايات الله، السلام عليكم. المهم المرزق سرقوه لي، بتفهموا هذا خوها شفاو عليه. بتعرفوا الناس اللي قالت لي نستناوك نهار العيد وتقول لنا شحال خسرت عليه. المهم مرزق سرقوه لي، الخروف الاول هذاك سرقوه لي وهذا اخوه. بهذا نكمل لكم الحساب باذن الله غير نهار العيد ولا غير قلت لكم شحال خسرت عليه نهار العيد، بتعرفوا الموال شحال يخسر على الخروف ماكله. المهم تاي اللي ديت للمرزق خروف، انا ولا راني سامح لك. على بلي دوك تشوف فيديو راسك يحبس، وعلى بلي تعرفني. تا اللي ديت للمرزق انا راني سامح لك بشرط واحد برك، قلشو قلشو والله، parce que انا كنت مقلشو. انا وعدت عباد وما وفيتش بالوعد تاعي. المرزق كي ديتو ليماه ولا غير وعدتها ياك حيوان، وعدتها قلت لها وليدك نقلشو، اما لا قلش للمرزاق برك وراك مسامح. وانا دائما نخسر، راه انا ما ربحتش، دائما خاسر، يتسمى الخسارة والله ما تخلعني. وقلت لكم والله الحساب غير كملت لكم بهذا، نقول لكم شحال خرج لي في العيد، شحال كلالي دراهم في العيد. واش فاو عليه؟ وجهو كحل، اش فاو عليه؟ عنده صباط كحل، ها رجليه كاع فيهم الكحل. ونقول لكم شحال خسرت عليه. وانت اللي ديت المرزق تحب ما توقفش قدامي عند ربي، طلع فيه قلشو ولا غير راك مسامح. هيا بقاو على خير. اللي راهي تقول لي شحال راك صارف عليه، هذا هو اللي قلت لكم راني نربي فيه. قلت لكم المرزاق هذا اخوه اللي شريتو له، المرزاق داوهولي. المهم هذا الخروف ها ولا كبش الله يبارك، هذا اللي راكم تشوفوا فيه. كي قلتوا لي شحال صرفت عليه، قسما بالله مازال شهر للعيد والله غير راني صارف، والله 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 ثلاث خطرات راني صارف عليه 1774 الف. عاودها، 1774 الف. هذا اللي راكم تشوفوا فيه او لا كبش، وعندي فيديوهات تاعو كان خروف. المهم اللي حبيت نقولها، انا المواطن ما تكلت على الدولة تجيب لي كبش من رومانيا، ما سبيت الموال. انا ما جابت لي الدولة كبش من رومانيا، الحمد لله ما dérangيتهاش الدوله. انا نتجت روحي وما سبيتش موال، ما دارش فيا الخير وقال لي نحسبوا لك ب 30 مليون و40 مليون. المهم انا مواطن جزائري انتجت روحي، ما dérangé الدوله، ما سبيت موال، سمعتوا؟ والحاجة اللي حبيت نقولها، هذا يا غالي على الكبش الروماني، اباكم علاه؟ هذا سارح في تراب الشهداء، عشبه مسقيه بدم الشهداء، c'est pour ça اللي غالي. المهم اللي حبيت نقولها، واحد ما دار فيا الخير، لا هذو لا هذو، درت الخير في عمري. و dédicace للناس اللي دير الخير في عمرها. السلام ورحمة الله. روح تسرح كحلوش.